أنا جاي أخبركم إني أخذت قرار كثير مهم، وجاي آخذ رأيكم. من وين جبتي هالسيجارة؟ بدك تتجوز؟ بدك تسافر وتترك البلد؟ بدك تسكر الباب وترتاح وتريحنا؟ ولك تفهم. عيلة ع فرد ميلة، الجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.